طيب من ضمن الكنترول المهمه جدا برضه كومبو بوكس. ايه الكومبو بوكس ده؟ الكومبو بوكس ده هو اللي بيعرض لي ليست اوف ايتم، وانا بختار 1 ايتم من ضمن الايتم موجود تشيك بوكسز. تاني كومبو بوكس هو عباره عن عادي كنترول ضمن الكنترول، بس بيعرض لي داتا بشكل ليست يعني حاجات تحت بعضها كده، تمام؟ شكل ايتمز، وكمان انا عندي الابيلتي ان اختار 1 ايتم من ضمن الايتم موجوده فين؟ في التشيك بوكس ده او كومبو بوكس ده. هو عادي زي التشيك بوكسز، تمام؟ تشيك بوكسز اوريدي ممكن كان برضه تشويسز، وده تشويس برضه، بس ده بيعتبره بشكل ايه؟ بشكل ايتم، بدل كان كلهم ظاهرين قدامك، لا ده هو بيظهر لك 1 ايتم ايه؟ باي ايتم، يعني بيظهر 1 ايتم قدامك بس. اما التشيك بوكس تظهر كلهم ايه؟ يعني وين تمام؟ هو ظهر كله اوريدي برضه ظهر كله وانا بختاره، لا هو الكومبو بوكس عامل لك كل الايتمز في مكان واحد، بس انت بيعرض لك ايتم باي ايتم، يعني ايتم هو اللي ايه؟ معروض. زي مثلا انت في ويب سايت يقول لك فروم كانتري مثلا، اي دوله، فبتختار ايه؟ فبتفتح كده تعرف كل ايه؟ كل الكانتريز. بيفتح لي كده بالاضافه يفتح لي ايه؟ كل الكانتريز. طيب تعالى نعمل حاجه زي كده. انا عايز اعمل كومبو بوكس اعرض فيه كل كانتري، ومختار كانتري يقول مثلا انت فروم كذا، تمام؟ والناس تركز عشان الناس هتعمل مثال على تمام؟ والمثال ده عليه 5 جنيه. تمام؟ فتعالى انت نعمل حاجه زي كده. خدها مش داري منها حاجه. قلت عايزين نحصر وصف ولا حاجه، الواد خدها طلع يجري. تعال نقول نشوف جي فريم 4، تمام؟ وتعال هو اللي فينيش اهو. هتلاقي كنترول من ضمن الكنترول عندنا. طيب هتلاقي كنترول من ضمن الكنترولز عندنا اسمه ايه؟ ايوه كومبو بوكس. لا مش مهندس، يعني المثال اللي حضرتك عامله ده ايه؟ ولا نفس المثال ده. الناس بس ما تكتبش اي حاجه دلوقتي، بس ما تكتبش حاجه دلوقتي، تمام؟ الناس اللي بتغش طيب انا هحط مثلا ليبل كده عشان بس اعرف فيه تكست عادي اهو. وغير التكست على البورت دي. بص يا احمد هتلاقي في عندك حاجه اسمها ايكون عشان انت كنت بتسالني فيها، لو عايز تحط صوره معانا هتلاقي عندك ايه؟ ايكون. انت فاهم في موقع شهير جدا اسمه ايكون فايندر. هتلاقي موقع ظريف جدا يعني. وفي واحد تاني بس مش متذكر اسمه ايه بصراحه، برضه حلو. ده التكست ده ليبل عادي. بص يا لو انا جيت وقفت على الكومبو بوكس ده كده هتلاقي الحاجه اللي موجود فيها الايتم حاجه اسمها ايه؟ حاجه اسمها موديل. ايه الموديل ده؟ دي الايتم اللي بتتعرض في الكومبو بوكس. بمعنى يا شباب لو انا جيت كده قلت له ران فايل، جيت في الكانتري كده لو فتحتها كده يا شباب فهتعرض لي ايه؟ الايتم بتاعتك، تمام؟ طب الايتم دي حطها فين؟ حطها في بروبرتي عنده اسمها ايه؟ في بروبرتي كده اسمها هنا اسمها ايه؟ موديل. تمام؟ تعال نصغر ده كده. في بروبرتي اسمها ايه؟ موديل. تمام؟ طب اشمعنى عرض ايتم 1 هو الاول؟ هتلاقي في بروبرتي اسمها سيلكتد ايه؟ ايتم هحط لك ايتم ايه؟ وانا عشان كده ايتم 1 جايب 4 بس، عشان هو حط 4 هنا بس. محمود لو فتحت ده كده حط 4 في الموديل، يعني حط 4 هنا. يعني ممكن تيجي تشيل دول خالص تقول له مثلا ايه ده، هحط ايجيبت مثلا كيس ايه، احط مثلا امارات قطر، لا قطر لا بي اس تمام. قول اوكي. رن الفايل تاني اهو، فعادي اعرض لك ايه؟ الناس الحلوه. طب انا لو عايز اخترت مثلا ايجيبت تقول لي انت فروم ايجيبت، فاهم؟ ماشي. طيب اعملها ازاي؟ طيب هو اكيد هيقول لي فروم ايجيبت. لا ما انا اخترت هو المفروض انا عايز اجيب الاكشن بتاعه، يعني انا اخترت كده ران فايل، تمام؟ انا عايز قلت له كيس ايه، اوكي ماشي، بس انا عايز اجيب الداتا من عمليه سيلكت عشان مهم.
انا عايز اخليها لو انا سبتها بص انت ممكن تيجي هنا في الموديل فاهم. بص يا شباب انا ممكن امشي واروح والله انا عادي، انا ممكن هي ماشي مروح مفيش مشكله، اروح برضه فرح زي ما الناس رايحه افراح ومش عارف ايه عادي مش مشكله. فالناس كده عشان ايه نعدي الدنيا تمشي النهارده. احمد عايز يعمل ايه؟ عايز نشوف الويب سايت. اول حاجه هو مكتوب هنا سيلكت يور كانتري، يعني مثلا مكتوب هنا سيلكت يور كانتري بدل ما يكون ايجيبت هي اللي ظاهره لا هو موجود كده ايه. فانا عايز ممكن اكتب هنا كده ايه سيلكت يور كانتري. وانت اللي تختار كمان. انا ممكن الغي اول اختيار لما اكيد كانتري هو عادي ما هو عايز يعمل كده يا باشا ايه المشكله؟ طيب بص هنعمل دي بس ونرجع دي بتاعت احمد دي. انا عايزك مش عايز سيلكت دي، نرجع نعمل دي بس نرجع دي. انا عايز دلوقتي اختار مثلا سي ايجيبت وانت وسيلكت ايجيبت تمام. طيب نعملها ازاي؟ ممكن عادي احط بطن كده، بطن في الجنب هنا كده واجي الباليت بتاعتي احط بطن جنب ايه؟ جنب التشيك بوكس ده. البطن ده اسميه مثلا جيت او شو اي حاجه، شو كانتري. انا عايز شو كانتري ده يعرض الكانتري بتاعته في ليبل عادي، فانا ممكن احط ليبل خالص اهو واشيل التكست اللي عليه واغير الفاريبل نيم بتاعه ال بي الكانتري. فانا دلوقتي عايز اما اختار شو كانتري يجيب لي الكانتري الموجوده فين؟ الموجوده جوه هنا تمام. طيب اكيد ما دام انت عايز تعمل لما تضغط على البطن فتروح تجيب الكود بتاعك جوه فين؟ جوه في البطن. فاجي هنا جوه بس خطوه مهمه قبل ما نعمل كده اروح اغير ايه؟ الفاريبل نيم ده. اتفقنا الفاريبل نيم بتاع الكوم بوكس سي ام بي تمام سي ام بي كاونترز. ونغير اسم البطن اللي هو هنستخدمه بي تي ان سي شو كانتري. تعال بقى انا عايز اما اضغط على البطن غيرنا اسم الليبل واجي اقول له هنا انا عايز اعرف في ال بي ال بتاعي اللي اسمه كانتري دوت ايه سيت ايه سيت تكست. عايز احط في التكست، عايز احط في التكست ايه؟ عايز احط في الايتم اللي عملت له ايه؟ عملت له سيلكتد. فانا اقول له الكومبو بوكس بتاعك اللي هي السي ام بي اسمها بتريحني بدل ما كنت اكتب جي كومبو بوكس ومش عارف بتاع ايه فالاسماء مثلا بتريحني. فبقول له دوت عشان تجيب الايتم اللي حصل له سيلكتد فتقول له جيت ايتم او جيت سيلكتد ايتم. جيت سيلكتد عندك حاجه اسمها ايه؟ جيت سيلكتد ايتم. بس خد بالك يا شباب جيت سيلكت ايتم بتريتيرن ايه؟ وسيت تكست دي بتاخد ايه؟ تاخد ايه؟ سيت تكست بحط فيها سترينج. فانت لازم تيجي تقول له ايه؟ عشان ممكن هم هي عادي مش هيقول بص الايرو هنا هو كونكوماتون تايب اوبجكت كان نوت بي كونفيرت تو ايه؟ تو سترينج. طب انا هحول دي سترينج ازاي؟ هتقول له في حاجه اسمها ايه؟ دوت تو سترينج فانكشن اسمها دوت تو سترينج فحول لك الاوبجكت لايه؟ لسترينج. تمام كده؟ من اول السطر الاثنين تاني يا محمد انا عايز احط في الليبل اللي احنا عملناه تحت الكارت اللي انا عملت لها سيلكتد عملت لها ايه؟ سيلكتد تمام. طب انا هجيب عايز احطها فين؟ احطها في تكست فقلت له دوت ايه؟ سيت تكست حطها في التكست. عايز احط في التكست قلت له عايز احط الايكون عملت له ايه؟ سيلكت. طب اجيبه ازاي؟ قلت له الكومبو بوكس بتاع دوت كانتري دوت جيت سيلكت ايه؟ ايتم. جيت سيلكت ايتم بتريتيرن اوبجكتس ودي بتاخد سترينج ما ينفعش يبقى لازم اماتش الداتا تايب زي بعض. هعملها ازاي؟ بقول له دوت تو ايه؟ دوت تو سترينج فحول لي الاوبجكت لايه؟ لسترينج. فكارنتلي لو انا جيت قلت له دلوقتي ران فايل وسيلكت الكانتري سي مثلا سي قلت له شو كانتري فعمل لي ايه؟ عمل لي ايميرالز. اختار اي حاجه ثانيه سي كويت تمام. طيب حاجه صغننه كده لو انا جيت قلت له كده سيلكت يور كانتري هيجيب لي ايه؟ سيلكت يور كانتري. انا عايز اقول له لا لو انا سيلكت يور كانتري لا قول لي سمحت لازم تختار كانتري تمام. طب اعملها ازاي؟
دي لها، شفت الاري لها اندكس، الكوم بوكس لايك اري وله اندكس. يعني الايتم ده هو رقم 0، ده 1 2 3 4 5. فلو قلت له الايتم الاولاني سيلكتد لو سمحت لا ما تعملش حاجه واختار ايه؟ اختار كانتري. طب اقولها له ازاي؟ هتيجي تقول له بسيطه جدا هنا في البطن if ان الكومبو بوكس دوت selected get selected index بيريتيرن ايه؟ انتجر، هو الرقم الاندكس بتاع الايتم اللي جوه الكومبو بوكس ايكوال 0. مش هتعمل ايه؟ هتقول له طلع له مثلا ماتش بوكس كده، تقول له جوب شمبان دوت شو مسج دايلوج، هديله هنا اهو واقول له مثلا هنا ايه؟ you must مثلا you must select country. طبعا سيميكون اوكي تمام. اكس يا عم اي حاجه كده هتعمل ايه؟ اعرضها فين؟ اعرضها في الليبل. مهندس هو اليوزر لو ما اختارش اي حاجه في الكومبو بوكس هو بيعتبر الاختيار الاولاني ده هو المختار؟ select your country. ايه؟ انت دلوقتي عملت سيلكشن. بص حاجه ظريفه جدا، حاجه ظريفه ايه جدا. ها في يوم اللي باكج اسمها سترينج ايه؟ يوم ديجرام كامل ماله؟ بالنسبه لي انا عايز يعني كورس يعني ولا عايز فيديو ولا عايز ايه؟ لا الديجرام نفسه مش مهندس، الرسمه بتاعت الكلاسات والمسج اللي جواها. هتلاقي حاجه اسمها اوت لاينز. هتلاقي رحنا كده الديزاين، هتلاقي رحنا كده فيو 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 فيو، في حاجه اسمها اوت لاينز. بص اهو حاجه اسمها نافيجيتور، هتلاقي عندك جي فريم عليه كوم بوكس عليه ليبل عليه كانتري. يعني هتلاقي جي فريم الاولاني عليه كذا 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 تمام. لو انا فتحت كده ده البرنامج ايه؟ ده البرنامج اللي احنا عاملينه ما اقصدش كده. امال ايه؟ حاجه عامله كده يعني تلاقي مثلا لو احنا بنعمل بروجكت في حاجه اسمها اليوم ال. لا دي حاجه ثانيه، بتتكلم في حاجه ثانيه. انت كده اليوم ال الادراك بتاع لا دي حاجه ثانيه هو عملها لك. الحاجه دي اليوم اللي بتعملها وبتطلع كل الكلاس دي فيه ايه وتمشي كده. انا بقى حاجه معموله دلوقتي كلها اسمها سوينج، كل الكلاسات اللي فيها وكل خلاص مش انت دلوقتي بتقول لي ايه؟ انت ازاي عارف ان الجيت سيلكت اندكس ده ايه؟ جيت سيلكت اندكس ده بيجيب الايه الاندكس ايتم بتاع ايه؟ بتاع الحاجه اللي عملتها سيلكتد. يعني لو اخترت كانتري ايجيبت رقم 1، يعني ده كله تتعوض عنه بايه؟ 1. حط يا عم بريك بوينت اللي احنا خدناها دي اللي احنا ما حدش يستخدمها خالص. تمام؟ وتعالى نقول له ايه؟ بدل ما كنت قلنا نقول له ايه؟ تبقى كده تمام. وتعالى اقول له اختار مثلا ايجيبت المفروض هي رقم 1 تمام 0 1 تمام. ويقول شو كانتري كده، فراح فين؟ راح هنا. تعالى تقول له كده ستيب اوفر تمام. تعالى قول لي جيت سيلكت اندكس عباره عن ايه؟ get selected index فين show country هي
قبل الاول عشان انا مش طيب مش هينفع احطها الفارغ عشان اوريها لك. احطه كده تعالوا تبقى تاني كده. اخترنا ايجيبت شو كانتري. بص اكس بقى كام بتاعها؟ الفرق بتاعها 1. تمام. انا اخترت ايه؟ اخترت ايجيبت. تمام. فانا قلت له اختار زيرو وما تعملش حاجه. الصفر ده مكان كلمه سيلكت وكانتري. تمام. فانا لو جيت هنا تاني يا شباب كده قلت له ران فايل قلت له شو كانتري قال لي ماست سيلكت ايه؟ كانتري. قول اوكي ارجع تاني سيلكت ايجيبت شو كانتري عمل ايه؟ فيل. تمام؟ طيب سؤال او اللي انا عايزك تعمله. طب قبل ما اعمل حاجه عايز اضيف اي كانتري ثانيه جوه الكوم بوكس بس ويز كود. يعني عايز وانا هنا كده يكون في تكست بوكس اضيف مثلا زي اي كانتري موجودين جوه. اضيف يو اس اي، اضيف باريس، اضيف اي حاجه ثانيه. تمام. فانا هعمل تكست بوكس كده يا شباب اهو. هعمل تكست بوكس اهو في الديباجنج كده واجي هنا في الباليت بتاعتي واضيف ايه؟ تكست فيلد كده. والتكست فيلد انا عايز اضيف كانتري في بتظهر لي جوه في الكوم بوكس ده. يعني انت عندك مجموعه من الكانتريز هنا. لا بص انا عايز اعمل ايه؟ انا عندي يكون بطن كمان اهو. ثانية ده لو انا كيوزر مش لاقي الكونت بتاعتي بس ايوه لا انا دي ممكن تعمل كادمن. بص يا اتفقنا. بص يا خليكم شويه ناس بروفيشنال شويه. ان انا ايه؟ ان انا عايز اضغط على البطن ده يضيف لي كانتري جوه فين؟ في الكومبو بوكس ده. تمام. فانا هغير التكست اللي على البطن ده وهغير التكست فيلد ده. التكست اللي جواه هخليها فاضيه واخلي الكود بتاعها سي تكست كانتري. والبطن هغير التكست اللي عليه واخليه سي اد او كريت نيو. تمام. طيب انت عايز تعمل ايه؟ انا عايز اضيف على ايه؟ على سيلكت كانتري او الكومبو بتاعته. انت عايز تضيف امتى؟ لما اضغط على ايه؟ كريت نيو. لو ضغطت كده دخلك جوه الكود بتاع البطن. طب انا عايز اضيف جوه الكومبو بوكس فتيجي تقول له سي ام بي اسمها ايه؟ كانتري. عندها فانكشن اسمها ايه؟ اد ايتم. تاخد منك اوبجكت ممكن اقول له سترينج عادي. طب الداتا ده جاي منين؟ من تكست اللي اسمه كانتري دوت جيت ايه؟ جيت تكست. ثانية ده السطر اللي ضفناه فين؟ في الانبوت اللي هو كرييت نيو. في البطن اسمه كريت نيو. دي خطوة ده عشان لو انا كادمن ما ينفعش يوزر يضيف حاجة. ايه؟ ادمن بلو فورم حصل ولا ايه؟ طب هيعملها ليه؟ يعني هي انت دلوقتي عملت ويب سايت. ايه الكانتر بتاعنا اهو؟ لما كلها في الكومبو. لا يعني ممكن اجي انا في بيزنس ما تعملش غير كانترز معين. يعني مثلا عامل ويب سايت بتاعي انت بقى بتضيف. بص عامة انت بتضيف في الداتابيز والداتابيز الكوم بوكس بره منها. يعني بضيف في الداتابيز والداتابيز الكوم بوكس بره منها. ما بضيفش في الكوم بوكس. انا بضيف كده انا بروح اقرا داتا من الداتابيز او بلود داتا من الداتابيز. تمام. مش شرط الكوم بوكس ايه؟ السيشن الجانشن مش شرط يعني مش شرط كوم بوكس. يعني حاجات زي الديبارتمنتس اللي عندك. هتحط الديبارتمنتس اللي في العالم كلهم ولا الديبارتمنتس اللي عندك انت؟ يعني سي انت عندك بس اتش ار واكاونتنج. فانت بتضيف عشان ما تيجي تدخل موظف في الشركه عندك تقول ده انا اصينه في ديبارتمنت مثلا اسمها اتش ار. فمين بيعمل الحاجات دي؟ اللي بيعمل الحاجات دي ادمنستريتور. تمام. طيب اخر حاجه هي انا عايز احط تكست فيلد. فانا اقول له التكست بتاعي دوت سيت ايه؟
set text خليه فاضي. كام كده؟ تعالوا دلوقتي رن كده، رن فايل. تمام. دلوقتي دي الكانتر اللي عندنا، تعالوا نضيف اي كانتر ثانيه. سيف سبين، تعالوا ايه كريت نيو، فضاف لي اسبانيا ايه، ضفت مثلا فرنسا عملت اللي هو السكرتير ده عشان افضل ده، عشان بص ما بعمل كريت نيو اللي بيحصل مشان التكست الداتا اللي هنا بحطها فين؟ حاضر. بدل ما تعدل في الداتا بيز تروح بقى الاوري كده وتضيف، لا انت بتضيف من الابلكيشن بتاعك. اخر سطر بيفضل ايه؟ بيفضل ايه؟ بيعمل ايه؟ كلير التكست بوكس. يعني مثلا عايز اما اختار كانتري ما اروحش اضغط على شو كانتري، لا انا مختار يسلكت على طول. يعني عايز احط كوم بوكس كده اهو، تمام. فانا اخترت سي كوم بوكس اهو، تمام. كوم بوكس ده سي هنسمي الايفنت بتاعه او الكود بتاعه هنسميه سي ام بي سي سيتي، واحط في الباليت بتاعتي ليبل كده، احط في الباليت دي طيب ايه الايفنت لما اختار يغير؟ ايوه اهو كلمه ايه؟ ايتم ستيت ايه؟ ايتم ستيت تشينج. طب انا قلته تمام، قلناه ايتم ستيت لما حاجه تتغير هيحصل حاجه ثانيه، تمام. يعني مجرد ما انت تختار سيلكت فيروح يغير لك فين؟ في الكوم بوكس ثاني. مجرد ما انا سيلكت فيروح يغير لي الكوم بوكس ثاني. فانا هعمل كده الايفنت ده فاير وكده، تمام. هيروح هيفاير الايفنت ده، شيل بس كود هنا، تمام. هيفاير الايفنت اسمه ايه؟ اللي هو سي ام بي اللي هو كانتري ايتم سيتي ايتم ستيت تشينج، تمام. طيب انا عايز اعمل ايه؟ انا عايز اقول لو اخترت ايجيبت زود لي ايجيبت، لو اخترت مثلا يو اس اي زود لي يو اس اي، ايا كان هتختاروا ايه المدن بتاعت المدينه بتاعتك. فانا ممكن اعمل حاجه ظريفه جدا، ممكن اقول له ايه؟ انت لو اندكس بتساوي السي ام بي كانتري دوت جيت ايه؟ جيت سيلكتد اندكس، وخدنا سويتش. لو جيت قلت له كده سويتش الاندكس ده، تمام. ولو كانت الكيس سي بصفر قول له بريك كده، هتعمل ايه؟ ممكن اجي فوق هنا كده واخد ايه؟ واخد المسج بوكس دي كده واحطها فين؟ تحت هنا. دي لو اختار سيلكت. طب لو كانت الكيس بتاعتي واحد فانت هتعمل ايه؟ هتقول له السي ام بي بتاعتك اللي هي كان اسمها سيتي دوت ايه، فانا عندي ايه؟ اب ايتم، تمام. الاب ايتم دي اللي انت عايز بقى في ايجيبت فيها ايه؟ فيها كايو، خد كذا مره كده، فيها أليكس وفيها مثلا منصور، تمام. ايه؟ عشان كده بقول لك بتضيف كوليكشنز. الكوليكشن اللي هي هتلاقي عندك الكومبو بوكس نفسه بياخد حاجه اسمها فيكتور. واحنا ماشيين بقى كيس يعني حاله حاله فيكتور. فيكتور ده عباره عن نوع من انواع الكوليكشنز. طب ما هتعمل رن كده يا باشمهندس دلوقتي؟ حاضر ماشي. لو جيت انا عملت رن كده فجيت سيلكت كانتري كده ايجيبت، جيت نزلت تحت كده فهتلاقي عندك ايه؟ كايرو اليكس منصور كده. يلا بقى ايه يا عم؟ لا ومعانا ولسه الايتم جوه، لا انا عايز اقول له ريموف الايتم القديمه وهات الايتم ايه؟ ايتم الجديد. فانت هتعمل ايه؟ فانت قبل ما تقول له انا هرد الايتم فهتقول له بس السي ام بي
city دوت ايه دوت remove all items. فانت لو جيت حاليا قلت له run file وسلكت مثلا ايجيبت هيقول لي ايه كايرو اليكس منصور. اخترت ايه تقول ايه؟ لو انا افرض انا عايز يعني اللي هو لما اختار مصر يطلع لي رساله يكتب لي فيها اللي هو الثلاث مدن دول. ايه؟ مش انا دلوقتي حضرتك يعني خدت اللي هو سيلكت يور كانتري طلع اللي هي رساله اللي مصر سيلكت كانتري. انا بقى عايز لما اختار مصر يطلع لي نفس الرساله كده اللي هو كام وانا ظهرت الرساله كده يعني؟ طيب عمر ابو حسين بيختارها دلوقتي بيقول لك ايه؟ انا عايز لما اختار من شو شمبان كايرو او سوري ايجيبت يطلع لي كوم بوكس كل الموديل جوه ايجيبت. ها مش هي يعني لو اخترنا ايجيبت يطلع لنا كوم بوكس. لو عايز يطلع كايرو اليكس ومنصور مع بعض واحنا بنختار يعني اقول لك تختار فين يا ابني؟ انت بتختار اهو يا اما هنختار مصر عايز المدن بتاعتهم بقى يطلع في الرساله. في الرساله دول شغال عليه. ايوه هطلعهم ازاي؟ ما انا عارف هطلعهم ازاي؟ زي ما عملنا في سيلكت اسمها ايه؟ لا احنا سيلكت كونتري دي ما هو هنختار الحركه دي بس مش سيلكت. تمام. بس عشان اخزن فيها كل السيلز الموجوده عندي فقلت له فور هيجاوب على ايه؟ قلت له ستيم بي سيت دوت ايه؟ جيت ايتم كاونت هات لي عدد الايتم الموجود جوه فين؟ في السيتي. طيب واي بلس بلس تقول سيتي بلس ايكوال عشان يقدر يحافظ لي على السيلز عامه. قلت له بلس ايه؟ سيم دوت جيت ايتم وبدأ ايه؟ اندكس. الاندكس عايز ترده وعايز اجيب الفاليو جواها قلت له دوت سترينج فخزنها في مين؟ خزنها في سيتي. في الاخر اقول له جوب شمبان دوت شو ماستريك نل وارد مين؟ وارد السيتي بتاعتي. فالعمليه سهله يعني كل شويه فانكشن انا بستخدمها عشان بعمل حاجه من انزل خالص. خدنا الفور زي ما بنقول على الاري وخدنا الحاجات دي كلها. لا مش سهل. خلاص الفكره وصلت يعني لو في واحد الساعه 5 خلاص كده بس عايزين ندفع معاه بس يا باشمهندس.